فديناك من ربع وإن زدتنا كربا. فإنك كنت الشرق للشمس والغربا. وكيف عرفنا رسم من لم يدع لنا فؤادا لعرفان الرسوم ولا لبا. نزلنا عن الأكوار نمشي كرامة لمن بان عنه أن نلم به ركبا. نذم السحاب الغر في فعلها به ونعرض عنها كلما طلعت عتبا. ومن صحب الدنيا طويلا تقلبت على عينه حتى يرى صدقها كذبا. وكيف التذاذي بالأصائل والضحى إذا لم يعد ذاك النسيم الذي هب. ذكرت به وصلا كأن لم أفز به، وعيشا كأني كنت أقطعه وثبا. وفتانت العينين قد تالت الهوى إذا نفحت شيخا روائحها شبا. لها بشر الدر الذي قلدت به، ولم أر بدرا قبلها قلد الشهبا. فيا شوق ما أبقى، ويا لي من النوى، ويا دمع ما أجرى، ويا قلب ما أصبى. لقد لعب البين المشت بها وبي، وزودني في السير ما زود الضب. ومن تكن الأسد الضواري جدوده يكن ليله صبحا ومطعمه غصبا. ولست أبالي بعد إدراك العلا أكان تراثا ما تناولت أم كسبا. فرب غلام علم المجد نفسه كتعليم سيف الدولة الطعن والضربا. إذا الدولة استكفت به في ملمة كفاها فكان السيف والكف والقلب. تهاب سيوف الهند وهي حدائد، فكيف إذا كانت نزارية عربا. ويرهب ناب الليث والليث وحده، فكيف إذا كان الليوث له صحبا. ويخشى عباب البحر وهو مكانه، فكيف بمن يغشى البلاد إذا عبا. عليم بأسرار الديانات واللغة، له خطرات تفضح الناس والكتبا. فبوركت من غيث كأن جلودنا به تنبت الديباج والوشي والعصبا. ومن واهب جزلا، ومن زاجر هلا، ومن هاتك درعا، ومن ناثر قصبا. هنيئا لأهل الثغر رأيك فيهم، وأنك حزب الله صرت لهم حزبا.
وأنك رعت الدهر فيها وريبه، فإن شك فليحدث بساحتها خطبا. فيوما بخيل تطرد الروم عنهم، ويوما بجود تطرد الفقر والجدب. سراياك تترى والدمستق هارب، وأصحابه قتلى وأمواله نهبا. أتى مرعشا يستقرب البعد مقبلا، وأدبر إذ أقبلت يستبعد القربى. كذا يترك الأعداء من يكره القنا، ويقفل من كانت غنيمته رعبا. وهل رد عنه باللقان وقوفه صدور العوالي والمطهمة القبة؟ مضى بعدما التف الرماحان ساعة، كما يتلقى الهدب في الرقدة الهدبة. ولكنه ولى وللطعن ثورة، إذا ذكرتها نفسه لمس الجنب. أرى كلنا يبغي الحياة لنفسه، حريصا عليها مستهاما بها صبا. فحب الجبان النفس أورده البقا، وحب الشجاع الحرب أورده الحرب. ويختلف الرزقان والفعل واحد، إلى أن ترى إحسان هذا لذا ذنب. كفى عجبا أن يعجب الناس أنه بنى مرعشا، تبا لآرائهم تبا. وما الفرق ما بين الأنام وبينه، إذا حذر المحذور واستصعب الصعب؟ لأمر أعدته الخلافة للعدا، وسمته دون العالم الصارم العضب. ولم تفترق عنه الأسنة رحمة، ولم تترك الشأم الأعادي له حبا. ولكن نفاها عنه غير كريمة، كريم الثنى ما سب قط ولا سب. وجيش يثني كل طود، كأنه خريق رياح واجهت غصنا رطبا. كأن نجوم الليل خافت مغاره، فمدت عليها من عجاجته حجبا. فمن كان يرضي اللؤم والكفر ملكه، فهذا الذي يرضي المكارم والرب.